FM، الكلمة ليك. شكري عمر الحناشي، هل تعتبر روحك tête d'affiche؟ يعني في حفلة نجم نحطوا صورتك هي الأولى، أكبر صورة، ويجيو بعدك بعض الفنانين؟ ça dépend انت والحفله. حفلة معناتها جماهيرية وكذا، لا ما نكذبوش. كان تعمل لي حفلة في استاد ولا حاجه، ما شوف، هي شوف، الحفلات هذوما مربوطين بالاعلام. اعلاميا كانك ضارب اعلاميا وموجود من الصباح لليل في راك تعبي. راهو الفنان بلاش اعلام ما يسوى شيء. Cap FM، الكلمة ليك.